اي سيري عند صاحبي. Oui، السلام عليكم la famille، مرحبا بكم هاد حرشي vlog. قلت لك انت ولا انت راه غتشوف، ما تنساش دير شي abonner ودير شي like وتخلي شي commentaire في اخر فيديو. Mais la famille، كما كتشوفوا دابا حنا في مدريد، خويا العشيور، هاني الوقت. المهم اخوتي، صدعتوني بزاف، قلت لي فين هي سيليا، فين هي سيليا؟ نتوما عارفين دابا في مدريد اخوتي، والله الا غامرت. علاش دابا مدريد confinada؟ مدريد دابا كاينه alerta باش ما تقدرش تدخل وتخرج منها، وفي نفس الوقت جيت اخوتي علاش؟ باش نسجل لكم vlog. بزاف ديال الميساجات كيجيوني، وحتى انا الصراحة توحشت اخوتي، c'est normal، الله غالب. وهاد الصاحب عقب تعاون معنا جابنا لمدريد، واخا حنا جينا مغامرين اخوتي، ولكن راه c'est normal، ما جيناش بايدنا خاويين اخوتي. ها انتم اخوتي، شوف جبت الميديا، شوف هات هات ابو عزه، هات ابو عزه، تقول ما كنتهلاش في المدام. هات صحابي الفلاح ما كيتهلاش في المدام. هات شوف، هات تقول شي حاجة زعما ما كنتهلاو. الفلاحة هو هادي ديالي انا، هادي اللي غنلبس لكم في مدريد. المهم لاحظوا تابعوا تابعوا. المهم خاصك تهلا في المدام اخوتي، تهلا تهلا. وجبت لها شي حاجة تقليدية زوينة. هز على قلبك ابو عزه، هز على قلبك. كتقول الحاج ما كيتهلاش في التيتيز، ويلي هاد الخير هذا راه ماشي تهلا في هاد الخير هذا، راسك كامل تعطيه. جني القرعة، جني القرعة مع راسك. المهم اخوتي دابا غندخلوا لل train، حيتاش كما قلت لكم ما تقدرش تدخل بشي طوموبيله ما كانش عندنا ال orden في البلاصة لداخل. دابا حنا غنشريو ال ticket اخوتي وغنشدوا ال train. يلاه تاو معنا. هاد البلاصة واقيلا طلعت لكم في راسكم هاد البلاصة، ها هو ال train جاي من ليه. المهم مدريد كما كتشوفوا القضية خاوية اخوتي، بنادم مع هاد المرض، مع هاد المرض اخوتي القضية صعيبة هنايا في مدريد، ولكن غنديروا المستحيل. هذا هو الحب. طلع لي ابو عزه، طل طل. انا غنركب في ال train ابو عزه. ها حكرتيني ابو عزه، train ابو عزه في مدريد. يلاه تبعني ابو عزه، تبعني، دير القرعة مع راسك. المهم اخوتي دابا حنا طلعنا ابو عزه، يا ابو عزه كنا كنطلعوا في هذاك الكروات اخوتي باش كنهبطوا مطيشه، ولينا كنطلعوا في الترينات في مدريد capitale، هما الحب والحنين. ابو عزه شي ابو عزه شي كنت كتشفي فيا، كنت كتحقري عليا، ايوا دابا لقى فيش بعيد. المهم la famille، راه الفلاح اليوم غامر، جيت لمدريد والله الا غامر. شوف القضية غادية وكتصعب، الناس اللي ساكن في مدريد وساكن في اسبانيا عارفين القضية هنايا. راه اليوم بغيت نعيش اللحظة شوية، وبغيت ال cadeau اللي جايب ليا، بغيت نحس براسي راني مخطوب وتزوجت، واخا والله انت غنتزوج. ابو عزه كتشفى فيا. المهم اخوتي اليوم غنحاولوا نبلبلوها، والله حتى غنبلبلوها اليوم. ايوا خا مار قلبي اللي بغاك العمار، الوليد الوليد اليوم البلبلة، والله حتى البلبلة. تحية للناس الفلاحة فين ما كنتو. المهم الصديقات هما جاو. ايه Oli. عملت تطبخ كارمين. شوف نديرها كارمين. Esto qué es؟ شنو هو؟ Esto es. Una tía ¿Significa algo? cosa, ¿te parece algo? No significa nada. المهم اخوتي هيا سيدي جات. Hi. المهم باقي ما شافت المفاجأة. المهم غنشوف واحد البلاصة اللي نقدو نعطيو المفاجأة شي زوين. شوف على منظر اخوتي، شوف غنطيح. الحب. المهم اخوتي غنرجعوا لكم دابا. خليوني الفلاح. شوف فين كنت شوف فين وليت. سيد القدام، ها انتم اخوتي الجيش الجيش الجيش. فين عبد شكا كتروم هادي بزاف. سير للاخرى يا صاحبي، بعد بالليل يا صاحبي سخوط هذا. ما كرهتكمش la famille تعيشوا معايا هاد اللحظة وتشوفوا هادشي اللي كاين قدامي، هاد الخيرات اللي كاينه قدامي اخوتي. ما كرهتش والله ما كرهت. عبدال ها بزاف اخوتي، واحد الخير اخوتي والله. النعمة النعمة. اسامة اسامة باقي الدور بيا نخليها الشك. تحية لابو عزه جبنا القرعة، سفير ابو عزه قرعه. ابو عزه القرعة، ابو عزه القرعة، جبنا القرعة ابو عزه. Claro. اما خوتي هذه بصح وهي كدوي مع هذه تو هذه. سيري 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 عند صاحبي. Oui هاي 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 هلا هلا ترى الفلاحة عايشين اللحظة. المهم خوتي فلاح عايش. شوف شوف ظهرها، اطلقها اطلقها صاحبي، والله الا دايرها بصح. نصيحة من عندي اخوتي، ما تبقاوش ديروا صحابكم ما كتشوفوا شي تيتيز. ها ها، وياكم وياكم اخوتي وياكم، نصيحة من عند الفلاح. ومسخوط جايبو معايا وبدا كيتلبد ليها، كيقول لها كي دايرة بخير ومشكل لحبوا الشاطئ. ها هو الحرشي، ها هو ها هو بلاش يا المدام، بلاش يلبس المدام. الله الله. الفلاح ماشي رومانسي ولا شي حاجة، شوية عليك، شوية بشوية. شوف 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 شوف. هاي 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 هاي. شوف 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 شوف. الله. ور ور لا ولا لا حبيبي. هذه تحية الفلاحة كاملين. ها كيفاش دابا غادي نهضروا في المشاريع. المهم تسناو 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 اخالي، تسناو القضية غتنوض التبلبل. طاح اخوتي، ها شوف اخوتي، ها مدريد والجلال والطاق والنشاط بزاف اصاحبي. كنتحدى اي واحد يلبس جلابية ويلبسها جلابية. ها شوف ها هذا ولطه تاع البزط. هرشي هرشي. انا كبيده انا. موتوا الحسين. اي sorry موتوا. Adiós. ها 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 عليك والله تنسمع في كل شيء الغزالة. 5 و5 عليك، 5 و5 عليك. ايوا هاتوا اخوتي تبرعوا وتمتعوا، شوفوا الزين كيدير الفلاح. يا فرحيت من عطيش هاد الجلابية، والله الا غادي ما قدها فرحه بالتصيورات. ها te gustó؟ Ay, mucho. ها كتصوروا يات. شوف cadeau simple خاسر لي 10 اورو ضحك انا. ها ها ياشي ايوا عيش اللحظة. 10 اورو خالقين السعادة اخوتي. خلينا من ال cadeau ديال 100 اورو 300، 10 اورو بسوب مسكينه. شوف فرحانة. كولوا كولوا بحال الفلاح، وياكم تعطيو شي cadeau غالي. علاش؟ غادي تسمح فيكم. المهم اخوتي الاخرى جات ريحت هدايا، هادي هنايا. هاشي ها قلت لك راه الحرشي في الدار شمال الحرشي راه بزاف الفلاح. ايه اخوتي الشرا عطا 4، الشرا عطا 4. عندي الجات باقي لي جات اخرين. شتي شتي ها شوف شوف شتيها ولا ما شتيهاش؟ المهم غندير معاك واحد، غندير معاك الربط المزيان، الاخوة الصحوبه. المهم غنجرب الاخرى، غنمشيو واحد القنت لهاد الجي كما تبانيش. ديك الساعة ديك الساعة غادي ديك الساعة شغلك دبرتيها دبر على راسك. المهم انا غندير معاك المزيان. المهم اخوتي غنديرو مع المزيان. الدري هذا راه بقى فيه مسكين كيسحاب راسو زوين وداك الشيء اللي حقرنا عليه تعطيو العبال. ايوا المهم غنجر الاخرى. يلا الله غندير معاك الرب المزيان. ليش؟ سيليا vamos a dar un paseo. يلا هات شوف انا فرنس وعندك ما تبقاش تدوي. ضربها حتى شي تقول ماشي روج ولا الحرشي ولا شي حاجة. اودي اودي الله يسهل عليك. هات ها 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 ندير واحد ساهل نخليهم مسكين يدبر على راسو. Sí, sí, tranquila. Estamos aquí. ما باش غادي بلا mascarilla قدوي. المهم غادي نديرو ال mascarilla وغادي نتسالو ونخلي الدري tranquille. صافي هادشي اش خليتك؟ هي شاده التليفون اودي ما في ايدك والو. خاصك تهضر معاها. علاش شاده هي التليفون انت شاد التليفون؟ صافي هادشي اش خليتكم؟ مشيت ضربت 6 كيلومتر، 6 كيلومتر باش تدوي معاها. مشكلة صاحبي، مشكلة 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 مشكلة. كدير والله الا شتي شي حاجة ما علاقش. خليني نريح انا الوسط خالي. عيد لا تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم، تبارك الله. تحية غدار هو دبر على النمرة دابا كيشعطي معاه من تليفون. انا مسخوط انا ما جاي خوار خطر. حتى خوتي كيشعطي معاه من التليفون. كيبان ساهلش ساهلش. اصلك منين من المغرب؟ اصلك منين؟ خطر. تحية لكم. شي طلبتني الدريه مسكينه قالت لي سير صورني ولا خليته هنايا وبربي ودير شي حاجة والله. يلا يلا واشوف كون راجل. اجيتي الشراع تاع 2، الشراع لا الشراع تاع 4، الشراع تاع 4. نتوما بجوج وغنزيد 2 مازال. تيقول لي واه واه sí sí صافي سالينا الحفلة. Famille جينا لواحد الغابة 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 الغابة. ايه خالي. المهم القضية من بنادم كيجي للغابه عرف القضية حامله.